حكاية لها دايما نفس النهاية. بيتر بان دايما يقول مع السلامة يا ويندي، وساعتها ويندي ترد عليه وتقول عمري ما هنساك يا بيتر بان، وعمرها ما نسيته أبدا حتى بعد ما كبرت خالص وبقى عندها عيلة وأولاد. أهي هناك يا جين، تاني نجمة على اليمين وطيران لحد الصبح. أرض الأحلام. الحرب طالت أكتر مما كان حد يتخيل، والقنابل كانت بتنزل على لندن زي